انتم كم يوم بانين بيتكم هذا هنا هيك؟ 5 سنوات؟ زين بس خلي يشوفون المسؤولين، خلي يشوفون المسؤولين. شوف بيتكم هذا وخاف يقولون كذب. هاي الطبابه العدليه مال محافظة كربلاء، هاي صوره السيد صادق الشيرازي. خلي يشوفون، خاف يقولون كذب هذول العراقيين هذا حالهم. المسؤولين، النواب، اعضاء مجالس المحافظة، رئيس الوزراء، الوزراء المحترمين خلي يشوفون. بابا شوف، خلي نشوف شنو بيتكم شكو جوا. شوف هذا العراقيين ذولا، شوفوا ذولا والسادة المسؤولين بالجزيره الخضراء عايشين. شوف انا مستعد حتى لو يقتلوني، ادري بيهم نواقيص، بس حتى لا يقولون رجال الدين ما يحجون. باقوا الميزانية مجتهدين اسباع، باقوا الميزانية وطلعوا اعراضهم كلها مبنية عليها بالخارج. ابو حسين وهذول العراقيين. تعال تعال صور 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 بيتكم، تعال تعال من هالجهه، صور بيتكم من هالجهه، صور بيتكم. باوع هذا بيت عراقي هذا، مع الاسف احنا الصدفة مرينا من عندنا جنازه، بس انا احترق قلبي اشوف العراقيين هيك بيتهم. الله يتنوع عليهم سيد، الله يتنوع عليهم حتى يشوفون السادة المسؤولين اهل المظللات، طبعا ما يشوفوها مظلل. يلا هاي انا لله وانا اليه.